السلام عليكم. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن مشكله شائعه عند كتير من الناس، وهي القولون العصبي او متلازمه القولون العصبي او ما تعرف بالاي بي اس irritable bowel syndrome. هي مشكله بتسبب الم وانتفاخ في البطن، بتسبب مشكله زي الامساك والاسهال والم وانتفاخ طبعا نتيجه الغازات والكلام ده. احيانا بتكون المشكله مزمنه ولكنها مش بتسبب سرطانات ولا تغير في الخلايا بتاعه المعده والمستقيم زي ما في كتير من الناس بتقولها. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن الاسباب والاعراض والعلاج باذن الله، وامتى بشوف دكتور، والمضاعفات اللي انا ممكن اشوفها. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. بالنسبة للأعراض لازم اخد بالي هنا ان الأعراض بتختلف من شخص للتاني، ولكن أشهر الأعراض اللي بنشوفها مع الكل ألم في البطن وانتفاخ، تغيير أو عدم انتظام في حركة الأمعاء، بتحس ان الأمعاء بتاعتك الحركة مش مظبوطة في بطنك يعني، تغير في عدد مرات البراز وزيادة في الغازات. طيب دي الأعراض اللي أنا ممكن أشوفها. طيب امتى بشوف دكتور؟ لو حسيت بفقدان بالوزن ملوش أي سبب، فقدان في الوزن بدون سبب كده تبدأ تقلق، أو بدأت تحس بإسهال في الليل، يعني اوقات الليل نفسها بدات تحس باسهال، الموضوع بدا يزيد معاك وبدات تحس بنزيف في المستقيم او في المنطقه الشرجيه من تحت، انيميا نتيجه نقص الحديد بسبب الاسهال المتكرر، فانت بتفقد معادن وحاجات مهمه من الجسم، فمنها لو فقدت الحديد بنسبه كبيره ممكن توصل لانيميا. القيء الغير مبرر طول ما انت قاعد فتره طويله، ممكن ترجع فترات طويله على مدار اليوم، فانت بترجع مره الصبح مرتين بدون سبب، مفيش، ما عندكش برد، ما عندكش اي مرض فيروسي مثلا يسبب انك يحصل قيء ورغم كده في قيء، او صعوبه في البلع. كل النقط دي لو بدات تشوفها لازم تبدا تلجا للدكتور، لان كده احنا بنتكلم في حاجه ممكن تكون خطر. طيب بالنسبه للاسباب، اولا تقلصات في عضلات الامعاء، فالامعاء مبطنه من الداخل بطبقه من الخلايا العضليه، فايدتها ان هي تنقبض بشكل معين علشان تساعد الاكل ان يتم هضمه وامتصاصه وانه يبدا يتحرك، فلو حصل تقلصات زياده عن اللازم ممكن الحركه تبقى صلبه شويه وبالتالي البراز يكون تقيل وتبدا تحس بامساك. النقطة اللي بعدها شبهها هو خلل في الجهاز العصبي، لأن الخلايا المبطنة دي خلايا عضلية، فعشان تنقبض لازم يوصل لها سيال عصبي أو كهربائي علشان تبدأ تنقبض بشكل معين، فلو حصل لي خلل ما بين الدماغ والجهاز الهضمي ممكن الإشارات دي ما تكونش بشكل كويس وتعمل لي المشكلة دي. أو عدوى شديدة سيفير انفكشن، أنت أصبت بعدوى وشكل الموضوع جامد، يعني عدوى في البطن يعني أو حاجة. رابع وأهم نقطة ودي بتحصل كتير جدا ولازم أفرق ما بينها وما بين الريسك فاكتور، الحاجات اللي بتزود، وهي ضغوطات الحياة المبكرة. شخص مثلا صغير لا قدر الله حصل له اي حاجه زعلته بشكل كبير، لا قدر الله وفاه حد مهم ليه، شاف حاجه صدمته في حياته، فبالتالي التشايلد هود او الحاجات اللي حصلت لك اثناء الطفوله وسببت لك ضغوطات كبيره ممكن لما تكبر يحصل لك القولون العصبي او يجي لك القولون العصبي. طيب بالنسبه للتريجرز او المحفزات او الحاجات اللي وجودها اصلا بيساعد، مش ريسك فاكتور واسباب، لا هي حاجات بتساعد اكتر زي الطعام، فبعض الاطعمه ممكن تسبب لي المشكله دي وكتير من الناس بيشتكوا، زي اللبن مثلا او القمح او بعض الحاجات اللي ممكن تعمل لي اسهال بمجرد انه يشربها او تعمل له انتفاخ او تعمل له المشكله دي. الضغط العصبي وده يختلف عن اللي انا قلته، ان ده ضغط بيحصل على مدار حياتك، عندك انترفيو في شغل مثلا جديد، عندك مثلا ماتش مهم وانت مركز قوي ومتحمس بشكل كبير، عندك امتحان ومتوتر، كل ده ضغط عصبي ممكن يكون موجود يساعد على زياده من الاعراض او زياده الاعراض، مش يسببها من الاساس. اللي يسبب حاجه اثناء الطفوله، انما الحاجات دي وانت كبير وانت عندك المشكله فتزود لي الاعراض مش مجرد تخليها مكانها. طيب بالنسبه للريسك فاكتور او الحاجات اللي وجودها بيسبب، السن، فالناس فوق ال50 سنه مسببين ان يحصل لهم الموضوع ده، الفيميل او الستات اكتر عرضه من الرجاله، احيانا الجينات بتلعب دور، فلو عندك حد في العيله مثلا مصاب، والدك او والدتك او اخوك او اي حد في العيله عنده الموضوع ده الاي بي اس او القولون العصبي، فوارد ان انت كمان يكون عندك الموضوع ده. او لو عندك مشكله تانية، مشكله نفسيه مثلا زي الاكتئاب او حاجه، فانت عندك اكتئاب فوارد يكون ملتحق معاه او معاه الاي بي اس او القولون العصبي تاني برضه. في الفترة الأخيرة بالذات بدأت المشاهدات تقل بشكل كبير جدا، ودي فترة في اليوتيوب بشكل عام بيبدأ يقلل المشاهدات لأن خوارزميات اليوتيوب بتبدأ تختلف، وبالتالي بيبدأ اقتراح الفيديوهات يقل بشكل كبير جدا جدا جدا. فأنا أتمنى يعني منكم جميعا إلا أي حد يشوف الفيديو يعمل لايك، على الأقل نوصل للفيديو ده لأكبر عدد من اللايكات. أي حد يشوف الفيديو يا ريت يعمل له لايك، لأن اللايك هو اللي بيبدأ يرفع الفيديو تاني للفيديوهات المقترحة، هو اللي بيخلي الفيديو يبدأ يظهر لعدد أكبر. فيعني أتمنى للفاصل الإعلاني اللي أنا جبته لك في النص ده إنك تنزل تعمل لايك دلوقتي.
طيب بالنسبه للعلاج، اول حاجه احنا هنعالج المشاكل اللي احنا شفناها. اولا تجنب الاكل او تجنب المواقف او تجنب اي حاجه تزود لك من الموضوع اصلا. فتجنب الاكل اللي زي فيه مثلا مشروبات غازيه، الاكل اللي فيه جلوتين اللي هو القمح والشعير والكلام ده، او تجنب اي حاجه انت لما بتاكلها بيحصل لك الموضوع ده. ثانيا كتر من الاكل اللي فيه فايبرز زياده، يعني هاي فايبر، يعني زي ايه؟ زي الكمثرى، البرتقال، التفاح، الجزر، البازلاء او البسله، يعني كتر من الحاجات اللي فيها دي. بالاضافه انك لازم تظبط نومك، نام كويس واصحى كويس، تنام في وقت نومك مظبوط 6 ساعات او 8 ساعات. كنا اتكلمنا حلقه عن ازاي تظبط نومك، وان ازاي اصلا ايه الاكل او الحاجات اللي بتعملها فتساعدك انك تظبط نومك. ممكن تشوفها من الاي هنا وهنا تحت في صندوق الوصف. بالاضافه للتمارين، ولازم اخد بالي هنا ان التمارين بتعملها لان هي اصلا بشكل كبير كده بتقلل لي من الاكتئاب والتوتر. بالاضافه ان التمارين بتحسن من التقلصات، بتقللها بالعكس بتنظمها وتخليها بشكل كويس. طيب ايه افضل حاجه من التمارين تعملها؟ ومش تمارين بمعنى تمارين، هي حاجه واحده بس وسهله وهي المشي. ولازم ناخد بالنا ان المشي بشكل منتظم يوميا بيساعد على حاجات كتير جدا، بيزود الحرق، يعتبر رياضه، بيساعد على حركه الامعاء، فبالتالي لو عندك مشكله زي التقلصات او القولون العصبي تقلله. بالاضافه ان في دراسه اتعملت سنه 2015 بداوا يراقبوا الناس اللي عندهم الاي بي اس او عندهم القولون العصبي ويقارنوا ما بين الاعراض اللي عندهم وعند غيرهم. لاحظوا ان الناس اللي بتمشي اعراضهم اقل من غيرهم. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. لو استفدت باي حاجة تقدر تعمل شير للفيديو ده بينك وبين صحابك، تعمل شير للفيديو على الواتساب، على الفيسبوك، على الانستجرام، على اي ابلكيشن تقدر تتواصل بيه. دي مثابه الدعم اللي انت تقدر تقدمه لي. ولو على اليوتيوب اعمل لايك بس، يعني يكفي اللايك وكومنت رايك. وطبعا لو عندك اي سؤال ممكن تتابعني على الانستجرام وتسال، نرد في اسرع وقت باذن الله، او تكتب الكومنت هنا وهحاول ارد عليه باذن الله في اسرع وقت. بس كده، السلام عليكم. هو انا بس عاوز اكد على نقطه مهمه جدا. في القناه هنا احنا بنقدم محتوى عن التمارين اللي ممكن نعملها او عن العلاج الطبيعي. باكد للمره الثانيه والثالثه والرابعه وهفضل اكد على النقطه دي على طول. احنا هنا بنتكلم على نقط عامه، نقط جنرال، تمارين بشكل عام، مش تمارين حاجه بعينها تقدر تعملها وهي ده العلاج. هنا على القناه احنا بنقول لك ازاي تعمل التمرين صح. هنا على القناه بقدر اقول لك ايه الحاله بشكل عام، مش بشخص حاله. وبالتالي فانت ما تقدرش تعالج نفسك او تعتبر ان العلاج الرسمي بتاعك هو هنا وان تشخيصك هنا. لا، انت اعرف ايه المشكله اللي عندك، اعرف ايه الحاجات اللي بتعملها، وتعالى اتفرج وشوف الفيديوهات. انما مفيش حاجه هتعالجك بشكل كبير او مفيش علاج اصلا على النت. دي معلومة لازم انت تعرفها. انت بتشوف الفيديوهات دي لنفسك، مش لمجرد انك تعالج نفسك او تشخص نفسك او تقيم حالتك. بس كده، يعني معلومة صغيرة بس حبيت اقول لك عليها.